ما شريت سروال طويل عليا، ها نقصيني منه شوية. راني مشغولة مع الكاطو، روح بعدني. بصح ما بنلبسو في العيد هذا طويل قاوي. روح بعدني sinon دوك نضربك بحلال نحلك راسك، روح. معليش اختي، ها نوضي نقصي منه شوية. راني نتفرج في المسلسل طبق الغاد. المسلسل خير من خوك. هي وحاجه باينة بلي المسلسل خير منك، انت خير من علامة. صح، راني رايح. تربح الغاد، تجيني غير في وقت الضيق. A few moments later. او شاو جال، خصني 50,000. 50,000؟ علاش ابا دير بيها؟ غادي بنقص في السروال عند سمير الخياط. وانت ترجع حالي، شو شحال راني نسالك؟ 651,000، سما تولي 700,000 راك. كي لا مصرف في العيد نتهلا فيك. اي صح، مليحة هذه فهناك. رجع لي 800,000. صح، غادي نتكلم عليك انت، الله يحفظك. A few moments later. هكا دروك خيطته مسكينه، راه يجيني نيشان نحطه هنايا ونخليه نلبسو مع الشيميز يطيح كيف يطيح عليا. ايا bye bye سروالي، اني رايح، اتهلا في روحك. هذاك السروال وراه دايرو اللي قال لي نقصي لي منه الساعة. اروح نقص لك منه، واروح نقص له منه هاكا، هو مع قلو طوال، نقص له هاكا خير. شوف نقص له هاكا با ما يزيدش يدور بيا كاع. هيا بسم الله. هيا خلاص نعاود نحطو في بلاصتو هاكا. هيا دوك نلبس السروال مع الشيميزي وقولوا لي رايكم كيف طاحوا عليا. ايه روح البس وروح، راني نقصت لك من ذاك السروال تاع الساعة اللي قلتي نقصي لي منه. كيف هذه؟ او قلتي نقصي لي منه نقصت لك اخ. ابدي لا. A few moments later. هذه رقم على راسها لا هكايا، راهي مكرفصه على حياتي هذه. شتو بدا؟ مالك قاطع الوادو بلا مي تحسب راك هارب للغسال. اوليدي هذا pantacourt ولا راني نشوف فيه هكايا؟ هذا سروال طروادي جدا يتشارجه بالطاقة الشمسية. والسروال نقصتي منه قاويه. هذه جهة راهي طالعه على جهة. ليا وعلى همه، انا ما نعيش دروك ولا كيف؟ Normal راه جايك normal. الا سقسك كاش واحد ولا هضر معك كاش واحد قول له هذه à la mode في خاطر tout le monde. وانا مش زعلان. اي والله انا مش زعلان. اي.